عاصم الكوفي من طريق محمد عبيد بن الصباح من كتاب الشرعي. चलू देखम देर बड़ा करसा भी يا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع
وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وافعلوا الخير لعلكم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. ورضي الشاطبي على النقص على ابن غلام الفرس على ابي داود سليمان بن النجار وعلى ابن الدوش وعلى ابن الفجاز وقرأوا بها على الثاني ورأى الثاني بها آل الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلامون على أبي الحسن الهاشمي على الأشمالي على أبي محمد عبيد بن الصفاء على حفص على عاصم الكوفي رحمه الله تعالى. इसी पोजीशन पर दूसरे तारीख